ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وأيضا قال فمن رغب عن سنتي فليس مني او كما قال علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ محمد شاہد صاحب کی لڑکی شاداب انجم کو حافظ شہاب الدین صاحب کی وکالت سے 10,000 روپے مہر کے عوض میں نے آپ کے نکاح دیا، آپ نے قبول کیا اس کو؟ میں نے ان کو اپنے نکاح میں قبول کیا۔ بارک اللہ۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔